السلام عليكم، هذه la grue صاني 60 طن، عليها نظرة خفيفة. bon هنا نضو لا ايه هنا وين هنا ها مع هذو يخرجوا les poutres، كي يخرجوا les poutres، وهذا مع هذو يخرجوا les poutres، وهذه بعد مع هذو يخرجوا les pieds، وهذه مع هذو يخرجوا les pieds. تحب تهبط ال pied في ربعة، ها تحب تخرج les poutres في ربعة. ها نروحوا لهذه، هذه دخلتها تدخل les poutres les pieds، نلظ هنا طلع les pieds مع بعضهم في ربعة، هنا ندخل les poutres، هنا ندخل les poutres، ولا ندخل les pieds بزوز، منا زوز ومنا زوز. هذه تاع les poutres les pieds. هذه هنا 4 4 ولا لا، هنا نطلقوا suspension، هنا نحيوها، مش suspension، هنا نطلقوا l'hydraulique. هكا هذه هنا flèche ولا deux flèches مع هذه تخدم، ها هكا ولا هكا. هنا touche frein parking، ها frein parking ولا l'axe rotation هك تاع الزيت. هذول تاع 4 4 هذوك خلاص ساهلين. هذا تاع braquage avant arrière، هذا اللي كاين. نروحو لهنا، ها ما كاين والو. هذا برنامج العمل هذا كيما نروحو لهنا، نروحو لهنا، ها نهبطو لكا، نروحو هكا، نروحو هكا à gauche à droite، نروحو هكا، ندخلو في هذه هنا، ها هنا تاع الوضع هكا يصير pneu ولا هكا يصير هكا الوالا هكا هكا يخرجوا في نديرهم كامل اللي خارجين pieds كامل، نديرو select هنا ونرجعو بال retour هنا، نزيد نعاودو نرجعو retour هنا. جينا برنامج هذا، البرنامج هذا اللي نخدمو به، هذو باينين هكا بلي رانا حلين 12 متر هكا وهكا. l'essentiel نروحو لهذه هنا، نرجعو ليها بعد، نروحو نديرو retour، نروحو لهنا. هنا واش تقول لك؟ هذا تاع السوقة اللي هنا قاعد تسوق هكا، راهي 4 4. ايوا حنا نديروها 4 2 4 2. bon هكا ها نتاع هذا هكا première deuxième، ها نكتب لك هنا troisième، نرجعو هكا، نروحو هكا ندير لك هكا، ها ها ما دير لك والو ها لازم تطلق في parking هذا، ها نطلقوه نفرينيو كتبان تبان مليح. شوف هكا، ها هكا بلي نمشي قدام كل نايضة، وهكا marche arrière، ها نعاودو من ها هكا première، هكا marche arrière، خلاص. ها هي هكا 4 2، ها هكا 4 4، هكا 4 2، 4 4 4 2 برك خلاص. هكا تخرج ال flèche الكابل، هكا يهبط الكابل، هكا هيبان هذيك تهبط ال bôme، طلع ال bôme. كاينه حاجه هسه نطلقو نحن frein parking، هكا frein parking. كاينه حاجه هذه نتركزو عليها قدام وندير manette هذه يخرجوا les flèches، ندير هكا ونديرو هنا يطلعوا لي، يدخلوا les flèches برك. هذه منا rotation هكا، استقبل rotation هكا، rotation هكا. الكابل تاع la jupe ما عندناش خدمه به. والسلام عليكم.